لا تشوف رانا رايحين تركيا باش نديرو deuxième stage هذا بعد اللي درناه في تونس. ان شاء الله حنا رايحين باش نخدموا فيه bien ان شاء الله باش نكونوا واجدين في ال début تاع ال championnat. الحمد لله دخلت في المجموعة directe، كاين joueurs نعرفهم، كاين joueurs les anciens ثاني سهلوا لي الاندماج تاعي. الحمد لله راني مع الفريق، راني à l'aise، وان شاء الله نمد الاضافة ان شاء الله. ان شاء الله انا نقول لهم يعاونونا برك ان شاء الله وخلوا الباقي علينا ان شاء الله في ال terrain. والله تشوف les joueurs جدد، انا ما نعتبرهم جدد، دخلوا اندمجوا direct في الفريق الحمد لله. تشوف les anciens ولاد فاميليا سهلونا المأمورية الحمد لله. والله باينة préparé bien physiquement الحمد لله. احنا رايحين عندنا اربع مقابلات في تركيا، ان شاء الله نكونوا نحضروا نكونوا فيهم حاضرين 100% ان شاء الله باش يكون انسجام من بين اللاعبين.